باب النظام، باب النظام، باب النظام، باب النظام. طبعا هذا الجندي، هذا باب النظام متيه يلعب لي بوبجي. روح كاظم، فوق سلاح، روح، لا تخليه يدري كاظم. انا اسوي لي بيه اليوم طرقاعه. انهض قشمر، وين سلاحك؟ وين سلاحك؟ ما تدري وين سلاحك حضرتك. قشمر، سلاحك وين؟ تلعب لي بوبجي انت. احنا بيا حال وانت بيا حال، 200 نفر برقبتك مخليك بباب النظام حضرتك. ماكو، طلع سلاحك وروح. كاظم طلع موبايله وكثره، طلع موبايلك، طلعه. اليوم ارفع بيك مجلس تحقيق وما تنزل للبيت، وهذا جهازك انكسر زين ونقلك منه. هو يكسره، خله هو يكسره. طيب جهازه انا مو هو ما يبتلي، انا مو هو يكسره. تعال شو بلوكه طابوقه، يلا كسره جهازك، كسره. هاي رسالة كل واحد ما ينتبه بواجبه. اي بس هاي مرة والله بعد ما العب. ماكو، تكسرت كسرة على مود هاي رسالة لكل واحد ما ينتبه بواجبه. ليش الدواعش يطبونا وياخذونا من وراء هاي السوالف؟ كسرة ادب سز قشمر، ثم الله مو مال جيش. ايه كسرة بعد، خليه طحين. كاظم هذا الجندي تبلغ لي بيه الامر مالته مال الامر فوجه، وهذا ينسحب منه وما يظل هنا ويتعاقب على هاي. ان شاء الله سيد، ان شاء الله. خوش حكي؟ يلا سيد هاي.